Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 50 of Qaida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أمري فمن أوتي عذابا أليما تارة أخرى منه ينهون جروف هار نوحا هدينا أنعمت من عذاب قرآنا عربيا عجوز عقيم من حكيم ينحتون عليما حكيما بغلام حليم فسينغضون من غل ماء غير قوما غيركم من خاف من خير رفرف خضر عليم خبير سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.